كل يوم يا جماعة واحنا بنقرأ في سورة الفاتحة اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم عشرات المرات، ونفاجأ بالرد مباشرة في الآية 2 في سورة البقرة، وهي سورة يا جماعة زي ما هنشوف مع بعض بإذن الله سبحانه وتعالى بيظهر فيها ملامح المنهج الإسلامي، ويطالب الله عز وجل المؤمنين إن هم يستسلموا أمام هذا المنهج. فيظهر على طول مباشرة في الآية 2 ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. يعني إيه هدى يا جماعة؟ الهدى في اللغة العربية ليه معنى جميل جدا وهو النهار. القرآن بيجعل كل شيء واضح. انت في النهار شايف كل حاجة، عارف الطريق ده تمشي فيه ولا لا، عارف المكان ده تتحرك فيه ولا لا. القرآن هدى. معنى جميل آخر هو السير في طريق الحق والصواب على بصيرة. القرآن بيخليك كده تمشي في طريق الحق على بصيرة، يعني تروح فين وما تروحش فين، تمشي في الطريق ده ولا ما تمشيش فيه، الجماعة دي أو المجموعة من الناس دي أقف معاهم ولا لا، القرار ده أخده ولا ما أخدوش. هو ده بالظبط معنى هدى. وشوفوا يا جماعة أثر هدى للمتقين. إيه اللي بيحصل بالقرآن؟ بيبدأ الناس يؤمنون بالغيب، يقيموا الصلاة، مما رزقناهم ينفقون، يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. كل الحاجات دي ما كانتش موجودة قبل كده. القرآن أنشأ هذه الحاجات داخل الناس، هداهم لهذه الأشياء. وفي الآخر يختم الله عز وجل في الآية 5 وأولئك هم المفلحون. هم دول اللي هينجحوا، هم دول اللي هيعدوا الاختبار. الله عز وجل يقول أيضا في سورة البقرة قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ايه القصة يا جماعة؟ ينزل سيدنا آدم والسيدة حواء بعد ما هم عصوا الله عز وجل وأكلوا من الشجرة في الجنة، ينزلوا الدنيا مش عارفين يعملوا ايه الدنيا دي، ايه الأحاسيس اللي احنا بنحسها دي، ايه التعب اللي احنا بنشعر بيه ده. ما كانش ده كله موجود في الجنة. طب نتصرف ازاي؟ نروح فين؟ نيجي منين؟ الله عز وجل يقول لهم فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. هقول لك ازاي تتصرف في الدنيا دي، تتعامل ازاي في كل حاجة، هتتبع هذا المنهج فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الراشدون.